السلام عليكم الاخوان. كتشوفوا الواقعة اللي وقعت البارح في مدينة اسفي، والفيضان اللي كان في باب السحر والفيضان اللي كان في المدينة القديمة. كتشوفوا بانه الطرق كتشوفوا هي هاد الطرق الاخوان. نبيل فلوق ديليكي. هاد الشيء اللي كنشوفوا راه الله يرحم الناس اللي ماتوا، يا الله يرحم الناس اللي ماتوا والناس اللي كيديروا اي حاجة. الاخوان الحوايج ديالهم، الحوانات ديالهم، الهوكيات ديالهم، الكرارات ديالهم. وانا ان شاء الله نعوضوا ان شاء الله. الله ييسر لنا ومسارك ولا ولا الحالة بزاف. شوفوا معنا هادشي خطير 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 بزاف، واحد خطير بزاف. السير تاع الرئيس لا اله الا الله محمد رسول الله. اسيدي بوزير الاخوان، سيدي بوزير المغرب، قلت لكم هادي الرئيس الاخوان. شوفوا معنا الرئيس الاخوان، عامر الرئيس. على ما كاينش الدراري. كتشوفوا معنا الاخوان الطرق مقلوبة في مدينة اسفي. لا اله الا الله محمد رسول الله. داكشي ديال الفيضان ديال البارح وتقربات هنا الاخوان، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وهادي سيدي بوزير، لا اله الا الله محمد رسول الله. سيدي بوزير، شوفوا راه سيدي بوزير، ها هو سيدي بوزير. هو هاد سيدي بوزير، لا اله الا الله محمد رسول الله. ها انت اخوان كتشوفوا معنا، هذا هو الواد، الواد هو اللي راه هنايا، هذا هو الواد، الواد كما هو الواد، الواد هو هذا. وكتشوفوا معنا هذه قوس ديال باب السعده، وهذا خرجنا باب السعده فخيره، ولكن ما تخافوش معنا، غادي نوريكم باب السعده وتشوفوها كتشوفوا عليها، ما تتفقوش معنا. Thank you.